السلام عليكم. غادي نقرروا دابا التمارين الثاني ديال الين. غادي يكون تمرين بسيط، يعني غادي نمشيو داكشي بالتدريج، ما يمكنناش نبداو بالتمارين شويه صعاب. ان شاء الله مع الوقت غادي تنوصلوا للنيفو ديال التصحيح ديال لي بون. نعطيكم واحد شويه ديال الوقت باش ديروا سكرين اولا باش ديروا البوز لا فيديو باش ان شاء الله نشرعوا في التصحيح. على بركه الله نبداو التصحيح. شوف اول سؤال اللي هو الدي جي، مجموع التعريف ديال الدي جي. كنقولوا بلي اكس كتنتمي للدي جي كتكافئ. التكافؤ كنجبدو كاع الشروط اللي عندنا هنا. عندنا اول فونكسيون هي الالين. اش كنعرفوا على مجموع التعريف؟ داكشي اللي داخل ديال الالين خصو يكون موجب قطعا. شنو اللي عندنا اكس خاصها تكون اكبر قطعا من زيرو. داكور. وشنو عندنا هنا؟ عندنا واحد اكس هنا كتلعب في المقام، يعني اي حاجه في المقام خصها تكون تتخالف الزيرو. دونك عندنا اكس كتخالف الزيرو. دونك عندنا دابا جوج شروط. إلا بغينا نجمعوا هاد جوج شروط في شرط واحد. شوفوا الشرط الأولاني كيقول لك إكس خصو يكون موجب قطعا، وهنا كيقول لك إكس خصو يكون كيخالف زيرو. لاحظتوا معايا الشرط الأول راه داخل فيه الشرط الثاني، حيت إلا كان إكس موجب قطعا يعني أوتوماتيكمون راه كيخالف زيرو. دونك كنجيو نقولوا بلي هذا كيعطينا شرط واحد ألا وهو إكس يكون موجب قطعا. كنجيو كنقولوا دي جي، مجموع التعريف ديال جي هي كاع القيم ديال اكس اللي كتكون موجبه قطعا هي 0 بلس لانفيني. فتحنا من جهه 0 لان قطعا سواء كنديروا هذه سواء كنديروا ار ايطوال بلس. سي بون. يلاه ندوزو دابا للسؤال الثاني. السؤال الثاني اش كيقول لنا؟ خصنا نبينوا ان لا ليميت، كتبوها هنايا، ليميت لوغسك اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال الداله جي دو اكس خصنا نلقاوها بلس لانفيني. دونك هذا هو السؤال. دونك غادي ننطلقوا من الصيغه ديال اف ديال جي دو اكس. اون لا ليميت، ضروري اون لا ليميت لوغسك اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال جي دو اكس ايت ايكال لا ليميت لوغسك اكس تون فيغ بلس لانفيني. كنعوضوا جي دو اكس باش بالصيغه ديالها نجيو نحطوها هنايا ln دو اكس موان 1 سور اكس بلس 1. فوالا غنرجعو شويه ضروري كنشوفوها. دونك ليميت بلس لانفيني، اول حاجه الليميت خصنا نعوضو الين كيمشي لوغسك اكس تون فيغ بلس لانفيني حسب الدرس كيمشي بلس لانفيني. 1 سور اكس فين كتمشي؟ 1 سور لانفيني كتمشي للزيرو، الواحد الثابته كتبقى واحد. دونك شنو عندنا في كلشي؟ اوغالمون بلس لانفيني ناقص زيرو كتبقى بلس لانفيني، بلس لانفيني زدتها واحد كتبقى بلس لانفيني. ولكن هادشي ضروري خصنا نكتبوه في ورقه التحليل. غنجيو هنا نقولو on a la limite lorsque x tend vers plus l'infini de ln de x est égal à plus l'inf, et limite lorsque x tend vers plus l'infini نجمعو هادي كاملة اللي هي ناقص واحد على x زائد واحد. هادي فاش كتمشي؟ هادي بوحدها كتمشي للزيرو، إذا زدتها واحد كتمشي لواحد. ماشي ما فيها باس كتقول لي أن limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال h ناقص واحد على x كتمشي للزيرو. إذا إلا جمعنا هادي لقيناها بلس ناف وهادي لقيناها واحد، بلس ناف بلس واحد كتبقى بلس ناف. دو لا ليميت لوغسك x tend vers plus l'infini ديال g de x est égal à بلس ناف. إلا لاحظتوا راه كنكتب بالفرنسي باش يتبعوا معنا الناس ديال البيوف، وكنشرح غالبا كنشرح بالعربيه دونك باش كلشي يستافد ان شاء الله. دونك دابا ندوزو السؤال الموالي اللي هو خصنا نبينو ان الليميت ديال جي دو اكس لوغسك اكس طون فير زيرو بلس هو موال لانفيني. في الدرس دابا مبقيناش خدامين بلس لانفيني مي زيرو بلس. في الدرس ديال الين شفنا لا ليميت اون زيرو بلس ديال الين هي موال لانفيني. اللي باقي ما شافش الملخص ديال الدرس يرجع البلاي ليست ديال الين راه كاين. D'accord? Donc, كنجيو كنقولو on a la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال g de x est égal la limite lorsque x tend vers 0 plus كنعوضو g de x بالصيغه ديالها اللي هي ln de x moins 1 sur x plus 1. Voilà. Donc, كنبداو نخرجو وحده بوحده. Donc, on a la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال ln de x حسب الدرس هي موال انفيني. Et la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال 1 sur x
هي 1 sur 0 بلس هي بلس لانفيني، افيك هاد لو موان غتولي موان لانفيني. تبعوا معايا بشويه عليكم، شوفوا هنا 1 sur x بوحدها فين غتمشي؟ 1 sur 0 بلس مع هاد لو موان غتولي 1 sur 0 بلس هي بلس لانفيني، مع لو موان غتولي هي موان لانفيني. فوالا لاحظتوا هادي فين مشات؟ مشات موان لانفيني، هادي بوحدها حتى هي مشات موان لانفيني. دونك موان لانفيني موان لانفيني موان لانفيني، يعني واحد العدد نيجاتيف كتزيد عليه واحد العدد نيجاتيف كيبقى نيجاتيف. زدتي واحد موان 1 بلس 1 كتبقى موان لانفيني. دونك دو لا ليميت lorsque x tend vers 0 plus ديال g de x est égal à moins l'infini. نمشيو دابا السؤال الثالث اللي هو نحسبو g بريم دو x. داكور، نمشيو g بريم دو x. عندنا الصيغه ديال g هي هذه، نمشيو نديرو ليها المشتقه ديالها. اذا نحطوها قدامنا باش نشوفوها. دونك عندنا g دو x هي شحال؟ ln دو x moins 1 sur x plus 1. دونك فوالا نبداو بالشقاق ديال ln مابقاوش نعاودو باسكو ديجا شفناه. ln دو x الشقاق ديالها هي 1 على x، دونك 1 sur x. فوالا الشقاق ديال moins 1 sur x كنعرفو الشقاق ديال 1 على x هو شكون؟ هو moins 1 sur x au carré. إذا moins 1 ديال moins 1 sur x البريم ديالو كتزيد واحد الموان هي كتولي هي 1 sur x كاري. دونك الاشتقاق ديال moins 1 sur x هي 1 على x au carré بلس الاشتقاق ديال 1 هذه ثابته هي صفر. دونك نجيو هنايا نوحدو المقام موحد هو x كاري. دونك هذا نضربو الفوق x وهذا والو باسكو هو اللي عنده المقام الموحد. دونك جي بريم هي هذه كاين كي سوا اكس كتنتمي للدي جي اللي هو كيف لقيناه 0 بلس لانفيني. السؤال اللي موالي غادي يقول لك اعطيني الطابلو دو فارياسيون باش كنجبدو جدول التغيرات انطلاقا من الاشاره ديال جي بريم. داكور، شوفوا معايا جي بريم الاشاره ديالها فين خدامين في الانترفال 0 بلس لانفيني، يعني اكس موجب قطعا. إذا كان اكس موجب قطعا يعني اكس بلس 1 غيبقى ديما موجب، والاكس كاري كنعرفوه باللي ديما موجب. إذا اكس بلس 1 سور اكس كاري موجب على الموجب كيبقى موجب. كنجيو كنقولو اون ا اكس كيفاش داير سوبيريور ستريكتومون 0، دونك اكس بلس 1 سور اكس او كاري كيبقى سوبيريور ا 0. وشنو هو هذا؟ هذه هي جي بريم. كنجيو كنديرو جدول التغيرات من المتغير، وهنا بيان سور كنديرو دي جي هي من 0 بلس لانفيني 0 بيان سور فالور انترديت. هنا كنديرو جي بريم يعني كنشوفو السين ديالها، ولتحت كنديرو جي باش نحسبو التغيرات. اذا لو سين ديال جي بريم كيف قلنا موجب قطعا كنديرو واحد البلس هنا. اذا كانت جي بريم موجبه جي كتكون تزايديه قطعا. سي بون، تزايديه قطعا. وديجا حسبنا الليميت في 0 بلس هي موان لانفيني، وحسبنا الليميت في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هذه لوجيك يعني جايه من موان لانفيني وطالعه بلس لانفيني. بعض المرات كتكون غلطتي في الليميت بلا ما تعرف كتلقى هذه بلس لانفيني، ما يمكنش داله طالعه من التحت وانت لتحت عندك بلس لانفيني، يعني كتعرف راسك غلطتي في لا ليميت كترجع تشوفها عاوتاني. نمرو دابا السؤال الاخير قال لك حسبنا جي دو 1، نمشيو نحسبوها. دونك اون جي لي واحد غنمشيو للصيغه ديال جي ديال اكس غنعوضو اكس بواحد. الصيغه ديال جي ديال اكس هي هذه، دونك نعوضو اكس بواحد اش تطلع لنا ln دو 1 ناقص واحد على واحد زائد واحد. ln دو 1 كيف شرحنا هو 0 ناقص واحد على واحد ناقص واحد زائد واحد. اذا جي لي واحد هي شحال؟ ناقص واحد زائد واحد هي صفر. داكور، من بعد كيقول لك مونطري اولا اتوديي لو سين ديال جي، يعني خصنا ندرسو الاشاره ديال جي، ولكن قال لك استنتج سيتادير خصنا نخدمو هادي. داكور، وشوفوا معايا جي لي واحد كتساوي 0. غنرجعو للسؤال اللي قبل، شوفوا معايا المجموعه هاد جدول التغيرات. هنايا هنا عندنا غنديرو واحد حيت قال لك جي لي واحد، كتبوا هنا واحد لواحد هنا
جي لواحد كتساوي زيرو، إلا هبطنا طاك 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 حتى لجي. دونك كاين جي كتنعادل فاش؟ جي كتنعادل هنا في إكس إيكال 1. إذا إلا بغينا نعرفو الإشارة ديال جي، شوفوا معايا جاية من الموال انفيني طا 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 توصل حتى لواحد وغادي تقطع محور الأفاصيل، يعني غادي تنعادل. شتي هي تنعادل؟ هذا هو الوزر. ملي كتنعادل يعني فين كانت لتحت؟ كانت سالبة، كانت تحت محور الأفاصيل. شوية ملي كتفوت واحد وتمشي حتى لبلوس لانفيني كتطلع فوق محور الأفاصيل، يعني كتولي موجبة. دونك اون ريكابيتول هنايا اش كنقولو؟ حسب اولا دابخي نكتبو ماشي مشكل، حسب جدول تغيرات الدالة جي لدينا. شوفوا معايا هنا كتبوها هنا ماشي مشكل، نعاودو نديرو غير التغيرات باش تبان لينا. لاحظوا معايا باش تبان لينا نديرو التغيرات بوحدهم. هنا قلنا من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني ياك، وهنا قلنا جي دو ان إيكال زيرو، يعني غنحطو واحد لواحد هنا وقلنا كتنعادل فيه شكون؟ الدالة. فوالا هنا غادي تبان لنا احسن من الهي، باسكو الهي كاين لو سين ديال جي بريم مع التغيرات، هنا حطينا التغيرات بوحدهم باش يبان لنا لو تروك. شوفوا معايا هنا الدالة جاية من الموال لانفيني، يعني جاية من تحت محور الأفاصيل، جاية من لتحت. طاك جاية سالبة، جاية سالبة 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 سالبة، شوية كتقطع الزيرو، يعني توجد الزيرو. ملي كتمشي الزيرو بدات كتشوف الأعداد الموجبة من بعد. إمتى من بعد؟ يعني انطلاقا من واحد. يعني شنو؟ كاع القيم اللي ما بين زيرو و واحد جي كيفاش دايرة؟ سالبة. و بوغ إكس كبر من واحد كيفاش دايرة؟ جي موجبة. إذا الإشارة عرفنا كيفاش نجبدوها. غادي نجيو سوا غنديرو طابلو د سين سوا غنكتبوها وصافي. إذا غادي نقولو دونك نقدرو نكتبو بحال هكا كيلكو سوا إكس. شوفو معايا يعني من هنا لهنا قلنا سالبة، كيلكو سوا إكس كينتمي من زيرو بيان سور خرج. شوف باسكو مجموعة التعريف خارج واحد دخلو ماشي مشكل. كيفاش دايرة الجي؟ سالبة ياك؟ سالبة صغر من أو يساوي زيرو. إي كيلكو سوا إكس من واحد حتى بلوس لانفيني كيفاش دايرة؟ جي موجبة. يعني إلا قلتي لو بروف أولا المصحح قلتي ليه غير دابري التغيرات ديال جي غيقبل منك الإجابة، سوا تحطها ليه بحال هكا سوا بطريقة أخرى، سوا دير ليه جدول الإشارة ديال جي بحال هكا. غدير ليه هكا إكس من زيرو بلوس لانفيني وتحط ليه هذيك الواحد فين كتنعادل جي. هنا بيان سور جي دو إكس، هنا فالور انترديت، هنا كتقول لها موجبة وهنا سالبة. شوف مزيان هذا الجدول ديال الإشارة جي راه هو هادشي اللي كتبنا، سي لا ميم شوز. دونك كيف شفنا دابا سالينا التمرين راه بسيط كيف قلت لكم، راه غادي داكشي تصاعدي، يعني غادي داكشي كيصعب، يعني ما يمكنليش نعطيكم تمرين صعيب من الاول. ان شاء الله من بعد لقينا تمارين ديال الباك غيكون النيفو شويه طالع ان شاء الله. نتمنى انا التمرين نال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم.